concept تبع ميغيل كاباليرو is absorbing energy، امتصاص الطاقة اللي بيحمي الشخص من حيلا رصاصة او من حيلا صدمة عم تتوجه على الشخص اللي عم يستعمل مواد ميغيل كاباليرو. ميغيل كاباليرو هو ثورة بعالم حماية الشخصيات، هو ال fashion تبع ال bullet proofing. ميغيل كاباليرو هي ماشية ممكن تتحول لبدلة عسكرية، لدرع بيحمي فيه الجيش، لنفس الوقت لتياب فينا نستعملها ب daily basis تبعنا.